ديك كوردن الكحله. انا ملي كنت صغيرة كنت كنسمع ضربتني السالمه ولا ضربتني كورده. المهم هذيك كورده ولا السالمه. المهم انا باقا شوية راه كباحه. كنشرب ال antibiotiques الثاني، خديت جوج antibiotiques. الاول ما دار لي والو، عطاه لي الطبيب ديالي. الثاني مشيت ملي لقيت راسي ما فاتنيش الحال، يعني ماشي رواح عادي، كانت يعني bronchite، كان خاصها شي حاجة يعني forte، شي حاجة اكثر. Alors درت مشيت عند الطبيب ديال otorinolaringoiatria، يعني الدكتور ديال الاختصاصي ديال الحنجره. خرج لي antibiotique وخرج لي الكورتيزون. الكورتيزون حتى هو كيعطيوه لك غير في الحالات الخايبين شويه، كيحيد لك الالتهابات والميكروبات. المهم ال antibiotique اخر حبه كملتها اليوم الصباح، والكورتيزون باقي ليا ان شاء الله حتى لبعد غدا. ايوا هادشي اللي كاين. اليوم نضت قلت لا لا لا، معروضة بعدا اول شيء. المهم بغيت نديكم معايا، معروضة عند صديقتي، وقلت علاش لا نوض ندور شوية بالحاله. واخا الجو راه ماشي شي جو زعما شي جو، الحمد لله الخضار كاين، الدنيا زوينه، ولكن الشتاء كاين، الجو رعدي يعني تقريبا. راه كي قلت لكم هذا هو الجو ديالنا تقريبا، مرة كتكون البريده، مرة الشتاء، مرة الرعاد. عندنا يعني الجو كيتبدل حتى 4 المرات في النهار. دائما خاصها تكون عندكم الجاكيت الثقيل والجاكيت الخفيف، ولا اضطريتو كاع تهزو حتى الكبوط ماشي مشكل. وهادشي اللي كاين حبايبي. المهم فين غادا اليوم؟ غادا المدينات، واحد المدينة زوينة عندنا هنا، معروفه، غنية بالطرطوفو، غنية يعني بال vino، كنقولوا حنا بالشراب ديالهم هنايا. يعني فيها العنب بزاف، يعني فيها les colline، فيها دوك الطلعات كيكونوا فيهم العنب بزاف والطرطوف، الاكثرية الطرطوفو. الطرطوفو ما عرفتش هذاك اللي كيحفروا عليه تحت الارض، ما عرفتش شنو بالعربيه، تيحفروا عليه تحت الارض وكيجبدوه، غالي غالي غالي. كاين بعض المرات كيدير حتى 60 mille euro الكيلو، يعني حتى 60 مليون الكيلو. ما عرفتش اش كيلقاو فيه، اش من ذوق فيه، اش من بنه فيه، اش كيدير، الله اعلم. ايوا المدينة هي مدينة البا، اسمها البا، حتى هي comune صغير، يعني بلديه صغيرة تحت عماله كونيو، يعني sotto provincia di Cuneo. تقريبا هي ricca ricca، كنقولوا حنا اغنى مدينة عندنا هنايا في ال provincia ديال كونيو. غادي عند الصديقة ديالي، صديقتي صاحبتي وجديه، عارضه عليا الغدا. واخا انا غادا معطلة ودايره معاها 11 ونص، دابا 12 ونص. ايوا لا اله الا محمد رسول الله. هذا هو ال rendez-vous ديال العرب. العربي الا قال لك نجيك مع 8 الليل، ايوا سير تعشى ونعس وفيق، ولا تتلاقيتي معاه من بعد 12 الليل. ولا قال لك 8 ولا قال لك 10 الصباح، سي عنده مع الجوج تلقاه يلا واجد. ايوا نتمنى نوصل في الوقت، بغيتش نتعطل على صاحبتي، نتمنى ما تقلقش عليا. يلا ما داز نهيرنا، ها نتوما معنا، يكون خير حبايبي الغاليين. وهنا حبايبي من بعد ما تغدينا خرجنا نديرو واحد الدويره بال centre. يلا خرجنا بدات الشتا هنايا، هنا غادي تبدا الرعده ديال بصح. ما شاركت معكم الغدا كله بالتفاصيل، ما بغيتش نشارك معكم دائما الاكل. هذه هي maestra. وهنا حبايبي صافي راجعه للدار. صافي ما كملتش يعني الخرجه كيف ما كنا مخططين ليها، ولكن ماشي مشكل، اكيد ان شاء الله ايام الله كلها زوينة ونعيدوها مرة اخرى ان شاء الله. كنت باغا نوريكم صراحة ال centre كله ديال البا وتعرفوا على مدينة البا بالنسبة للناس اللي ما تعرفوهاش. وايام الله ان شاء الله جاية غير الصحة والسلامة. وبصراحة يعني شتا باردة، ماشي غير شتا ديال الرعد وصافي، يعني الجو بارد شوية الحمد لله. مشينا الصباح في السميشه شوية، هنا دابا راجعين في الشتاء. كي قلت لكم كانت واحد الرعده هي هذيك. المهم كاع داكشي اللي كنا باغيين نديرو، يعني باغيين نخرجوا باغيين نتمشاو، ما خرجناش، ما تمشيناش بزاف، غير تغدينا بالزربه ومشينا للدار، عمرنا كيس تاع اتاي. جاية رماده، واكيد ان شاء الله غيكون عندنا خرجات زوينين، غنشوفوا بلايصات زوينين ان شاء الله. وانتم دائما معنا حبايبي الغالين. سبحان الله، كتكونوا غاديين بعض المرات على شي programme حتى كتخرج لكم شي programme اخرى. والله الا هذا النهار سبحان الله، واخا ما داكرين الشتا، كانوا داكرين الشتا وداكرين الرعد، الرعده قوية حتى لهاد الدرجه، الحمد لله. يا اختكم مشات في جو راجعه في جو، جات واحد الرعده هي هذيك. بصراحة ما كملناش الخريجه ديالنا، يلا خرجت كنت غادي نبدا ندير درت واحد pièce، واحد القطعة من واحد الفيديو، قلت يلا بغيت نصور لكم شوية ال centre ديال البا والمدينة ديالها، بالنسبة للناس اللي ما عمر ما شافوها يتعرفوا عليها من خلال الفيديو، ولكن ما كتبش، ان شاء الله نعيدوها المرة الجاية. صبات واحد الرعده هي هذيك، ايوا في الزقنا، شوف اختكم في الزقيت، صافي رجعنا للدار، واخا كان عندنا المطر ما كفاناش، صافي المهم نعيدوها المرة الجاية. اهم شيء تغدينا، مشينا للدار، عمرنا كويس تاع تاي، ارتاحينا شوية، ضحكنا، تحدثنا. قلت لكم بالنسبة لي انا كان عندي اهم شيء هي نشوف الصديق. كاين حبايبي الغالين، ربي يحفظكم ليا. الى فيديو قادم باذن الله، مع السلامة حبايبي الغالين، bye.